نعم بالطبع، هناك ترابط كبير للغاية ما بين الطبيعة والزراعة، فهناك تأثير عادة ما يكون سلبيا ما بين تنمية قطاع الزراعة والطبيعة، ولكن الطبيعة مهمة لضمان إنتاجية النظم الزراعية. فمثلا لدينا هنا أشجار الكرم. أشجار الكرم مهمة جدا لأنها توفر مصدرا لغذاء الأسماك في البحار، ولذا من المهم أن نحمي هذه المناطق. لذا حماية الطبيعة والزراعة المستدامة يجب أن يتوازنا وأن يكون جزءا من الحل لمواجهة التحدي المناخي.